الحلوه هذه من اللي بديت نصور فيها في الدار وهما رايحين جايين يستناو وقتاش نكمل، تالمون بنينه بلا ما تشعلوا الفرن ولا الفوق. الوصفه هذه ما فيهاش طياب. نفرغ نص كاس رز منفوخ مع نص كاس فويتين ونجمعهم بلا باتاتارتيني، ما نكثرش، ندير قسم الحشو يلصق ويشد روحه. وبالنسبه للرز المنفوخ ولا لوغي سوفلي تلقاوه في لي سوبيرات وين نحطوا لي سيريال، يعني الحبوب اللي مدوهم للاطفال مع الحليب ويجوا في علب كبار. كيما شفتوا حطيت الحشو في بسكوي مستطيل الشكل، ومن بعد خديت كريمه البندق، وكي نقولوا كريمه البندق نقولوا المرجان لانه فيها كميه كبيره تاع البندق المحمص. حطيتها في كيس حلواني وعمرت بها المول تاع السيليكون. كي كملت درته في الكونجيلاتور باش يجمد وحطيته فوق البسكوي ولصقته بكريمه البندق. وهنا ما بقى لي غير نكلاسيهم بكلاصاج تاع المرجان بذوق الشوكولا بالبندق والشوكولا بلون. تذوب بسهوله في الميكرووند ولا وبا ماري، وغلفوا بها الحلوه تاعكم اللي راح تجيكم بريونت متحوفه وبنينه. والطبقه وين كاين الحشو بين البسكوي جوزوا لها مليح بالشوكولا ولا الكلاصاج بالمغرفه باش ما يكونش فراغات والحلوه تتغلف مليح. خليتها تبرد ومن بعد درت من الفوق خطوط بالشوكولا ولا نواه كوكو لصقتها بالعسل. بصح ننصحكم تلصقوها بالشوكولا بلون، لا نواه كوكو راح تلصق خير. الوصفه هذه سهله بزاف، جربوها راح تعجبكم.